السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم معكم عبد السلام المامون. عبد السلام المامون بطل سابق ومازال حاليا دابا مازال تلعب دو طون زون طون على حسب راكم عارفين. مدرب فيدرالي الدرجه الثالثه، يعني الدرجه الاخيره، يعني كاينه البريمير دوغري والدوزيام والتروازيام دوغري. ابري كدوز لي ديبلوم اللي هما الدبلوم ديال الدوله. الناس اللي عارفين في لابوكس راهم غادي يفهموا القصد ديالي. المهم مدرب فيدرالي في الديال الفرنسيه حاليا. المهم جيتكم اليوم راكم عارفين، الدراري اللي تيعرفوني اللي تيسويفيني في لاشين ديالي راهم عارفين يعني الكونتكست علاش تنهضر، والدراري اللي هما نوفو يعني مازال ما عرفونيش وسميتو، يعني مازال ما تحتش لنا الفرصه باش يعرفوني ونعرفهم ويوقع واحد لي شونج بيناتنا. المهم باش نفهم لكم، انا تندير دي فيديو في يوتيوب، سي دي بتي فيديو بور لي ديبيتون، يعني تندير لي فيديو دي كونساي دي ميثود دونترينمون دي تكنيك اكسيتيرا، تنحاول نديفوزي تنحاول لونسي دي ميثود دونترينمون اي دي تكنيك للناس اللي راهم مازالين ما تعرفوش لا بوكساي، الناس اللي تايهين في لا بوكساي، الناس اللي يلاه بداو لا بوكساي ولكن مازال ما شدوش بلاصتهم كما تنقولوا في هذا الميدان هذايا. انا ما كنخاطبش الناس اللي هما بروفيسيونيل اللي تيلعبوا ديجا دي غالا اكسيتيرا، ما كنخاطبش هاد الناس، حيت هاد الناس ديجا كما قلت لكم في الفيديوهات السابقه راهم هاد الناس راهم ديجا واصلين. انا تنخاطب الناس اللي محتاجين يد المساعده، يعني الناس اللي ديبيتون اللي ما عمرهم لعبوا ولا اللي ديجا لعبوا ما عندهمش الاكسبيريونس ما عندهمش تجربه، يعني خاصهم شي واحد يمد لهم يد المساعده باش يوصلوا للهدف المنشود ان شاء الله. انا هاد الناس اللي تنخاطبهم في لاشين ديالي، هاد الناس اللي تنعطيهم دي كونساي دي ميثود دونترينمون اكسيتيرا، ومازال ان شاء الله حتى الدراري اللي هما كونفيرمي، الدراري اللي كونفيرمي يعني الناس اللي هما واصلين دي بروفيسيونيل، مازال ان شاء الله غادي نعطيو ليكم. علاش؟ حيت انا فكرت في الاول ما بغيتش نبدا لاشين ديالي في المثال بلي بروفيسيونيل ونبقى نهبط. راكم عارفين حنا في النظام ديال لونطريمون خص نحاولوا ديما نطلعوا يعني من مستوى الزيرو حتى لمستوى 10. المهم انا هذه هي يعني الفكره اللي عندي والفكره علاش خدام. وحاليا لاشين ديالي راكم عارفين راه غادي تابونا وغادي تشوفوا داكشي، راه يلاه بديتها راه جديده، يعني ماشي راه صافي ميم با نون كي باش درت لاشين، والحمد لله راه كاين التفاعل وبخير الحمد لله. باش ما نطولش عليكم الاخوان، الهدف ديال هذا الفيديو اللي غادي نديفوزي اليوم راه واحد سميتو، يعني بغيت ندير واحد يعني بتيت كومبيتيسيون، يعني واحد المسابقه صغيره، بحكم راكم عارفين في المغرب كاين الحجر الصحي ما خلاناش هذا الفيروس نديرو حتى شي حاجه اللي صارت تسدو سميتو اكسيتيرا. يعني انا فكرت قلت علاش لما لا نخلق واحد التفاعل، ندير واحد لا موتيفاسيون، واحد التحفيز للدراري ديال المغرب ديالنا، كل واحد بحكم رانا عارفين اللي صار مسدودين. المهم انا اخترت هذا لو تيم، يعني هذا لو تيم تقدر ديرو في الدار ديالك، تقدر ديرو في اي بلاصه، ما تيطلبش لا دوزان لا ماتيريال لا لي با ولا لي با دورس حتى شي حاجه. تا البارتنير ديالك يعني لادفيرسير تقلب على شي صاحبك باش تلعب معاه سبار سميتو، تا ميم با بوزوان. الوغ لو تيم خديت انا واحد لو تيم اللي هو سامبل، ولكن هذا لو تيم راه تري امبورطون في لي سبور دو كونتاكت اون جينيرال. الناس اللي تيديروا لي سبور دو كومبا خصوصا الكيك بوكسين في الكونتاكت اكسيتيرا المواي تاي، الناس اللي تيديروا هاد لي سبور دو كونتاكت راه غادي يعرفوا القصد ديالي. الشادو بوكسين راه واحد لا بارتي اللي هي تري امبورطون، والاغلبيه ديال لي بوكسو تيستغنيو عنها، علما ان الشادو بوكسين تيعطيك بزاف ديال الحوايج وكتستافد منه بزاف. الوغ باش ما نطولش عليكم الاخوان وندخلوا ديريكت لصلب الموضوع، لا كومبيتيسيون غادي تكون سو فورم ديال شادو بوكسين، يعني اي واحد فيكم اش غادي يدير، غيمشي للدار ديالو ولا يمشي للشومبر ديالو ولا شي بلاصه ولا الطبيعه ولا شي حاجه، ماشي مشكل. انا ما كنشوفش المكان واش نقي ولا سميتو ولا داكشي ما تيهمنيش، انا تنشوف لا تكنيك، تنشوف داك الباكاج التكنيك اللي غادي يدير تصيفط ليا. يعني عندكم دقيقه ونص ماكسيموم، يعني تقدروا ديروا 30 سكوند 40 سكوند مينوت ونص، ماشي مشكل، غير ما تفوتش دقيقه ونص. يعني غادي تخدم فيها شادو بوكسين ديالك. شادو بوكسين غتخدم شادو بوكسين فيديو، ابري غادي تصيفطوا ليا في الواتساب، راه النيميرو ديالي غادي تكون في سميتو في هاد لانونس، غادي تصيفطوا ليا. ابري انا غادي ندير لاناليز ديالي، غادي نشوف المعايير اللي انا مشيت عليهم والمعايير اللي كيطلبوا، يعني المعايير الدوليه واش متوفرين في داك شادو بوكسين ديالك. الا متوفرين يعني غادي تربح، والا ربحتي يعني اشنو غادي تربح. هذا هو لا كيستيون اللي غادي نناقشوا فيه اليوم.
اشنو غادي تربح؟ يعني انا من سميتو من مالي الخاص، يعني ما تعطيني حتى شي واحد، العاطي الله سبحانه وتعالى، باش ما يقولوش الناس راه شي وحدين قالوا لي دير هذه باش نعطيكم. لا، انا هادشي تنديرو من مالي الخاص، وما ماشي زعما انا لا انتمي لاي جمعيه، لا انتمي لاي منظمه. سي فري كاين لا صالح لينا لا صال، كاين عندي كلوب وسميتو، ولكن الكلوب ما داخلوش في هادشي. انا هادشي اللي تنديرو من مالي الخاص. المهم الاخوان اللي ربح هاد لا كومبيتيسيون، انا من مالي الخاص غادي نعطيه جائزه من مالي الخاص من جيبي كما تنقولوا بالدارجه. المهم انا ماشي لو بيت هو بنادم يربح الفلوس ولا يربح هذه، وانما انا بغيت ندير واحد اون بتيت تيست، فهمتي. انا بديت غير لا كومبيتيسيون صغيره باش ندير واحد لو تيست، باش نحاولوا نغربلوا، نحاولوا نشوفوا، حيت راه كما كتعرفوا راه في المغرب عندنايا راه عندنا طاقات بشريه، كاينين الدراري راه يوصلوا ويلعبوا بطولات العالم ويفوتوها كاع اللي، ولكن ما كاينش الدعم، ما كاينش لو سوتيان، ما كاينش لا موتيفاسيون، ما كاينش السويفي. هذا هو المشكل اللي عندنا في المغرب. وحتى انا راه كبرت في المغرب ولعبت في المغرب وترينت في المغرب وقاسيت بزاف بما فيه الكفايه، تعذبنا وقاسينا في المغرب. داكشي علاش كضربني الغيره على ولاد بلادي، وداكشي علاش جيتكم اليوم قلت بلاتي غادي ندير اون بتيت، واحد المبادره صغيره، لعل وعسى الناس الاخرين حتى هما يحاولوا يديروا مبادرات صغيره، ونسي جامي ما نعرفوا واحد النهار يجيونا شي مبادرات كبيره. علاش لا ما يستافدوش ولا المنطقه ديالنا كاملين مغاربه وكاملين مسلمين ولا لا حاشمنا. المهم الاخوان الشروط خص يكون شورت، يعني شورت ديال لا بوكس، لي غون لبسهم ولا ما تلبسهم ماشي مشكل، بروتيج تيبيا حتى شي واحد ما يلبسهمش، يعني الفيديو اللي فيه بروتيج تيبيا ما غاديش نقبلو، ما غاديش نتفرج فيها الاخوان باش نكونوا واقعيين. المهم انا اللي بغى يصيفط لي فيديو يلبس الشورت ديال لا بوكس تاي ولا الكيك بوكسين ماشي مشكل، يلبس لي غون ولا الباندات ماشي مشكل، الكاسك بروتيج تيبيا انتيغ ديال الاخوان، تورس نو، يعني بغيتي تلبس تيشورت ولا حيدها ماشي مشكل، داكشي ماشي مشكل. راه تنديرو السبور، ما غاديش نقول لا هذا تعرى ولا هذا بغا يبين لي مشكل، حنا ما داكشي خاطينا حنا تنديرو غير السبور. المهم هادو هما الشروط الاخوان، وكما قلت لكم النيميرو ديالي راه غادي تكون في لانونس، اللي يوجد الفيديو ديالو يصيفطوا ليا، ابري انا غادي ندير لاناليز فيديو، وابري غادي نكونتاكتي لا بيرسون، غادي نكونتاكتي سورتو لا بيرسون اللي ربحات، وغادي نقول لها علاش ربحتي واشنو كاين الاخوان، وابري غادي تكون واحد المفاجاه من مالي الخاص كما تنقول لكم قبيله. ما تنساوش الاخوان واحد القضيه، راه هذه كما قلت لكم درت واحد تيست صغيره باش غير نشوف النيفو ديال لا تكنيك، نشوف النيفو ديال الدراري كيفاش تيخدموا، كيفاش تيديبلاصا، واش عندهم الباجاج تكنيك واش ما عندهمش باجاج تكنيك اكسيتيرا. ابري من هنا لقدام نقدروا نمشيو ان شاء الله الى كاين التفاعل، راني قلت الى بيان سور الا كاين التفاعل، علاش لا ما نديروش دي كومبيتيسيون اللي هما كبار ونزيدو نوسعوا من المدار ديال هذا الشيء، وما يكون غير الخير لقدام الاخوان ان شاء الله. المهم ما تنساوش اللي مابوني راه مابوني، اللي ما مابونيش يابوني باش يوصلوا للجديد، حيت راه كاينه لا كونتينيتي، وان شاء الله غادي يكون غير الجديد ان شاء الله من هنا لقدام. انا تنوعدكم واحد الرجال، الا نجحت هذا سميتو يعني نجحت هذه المبادره الصغيره، تنوعدكم غادي نديروا واحد المبادره اللي هي كبيره وحتى الجائزه ديالها غادي تكبر، وحنا غاديين وما حد الحاجه كتكون كبيره ما حد الجائزه كتكبر، وتيخرجوا عندنا ابطال ان شاء الله. ديجا راه عندنا ابطال في المغرب، ولكن كما قلت لكم كاين لا نيغليجونس، كاين التهميش، كاين الاقصاء. نحاولوا نحاربوا هذا التهميش، نحاولوا نحاربوا هذا الاقصاء بطريقه سلميه، نحاول نحاربوه بطريقه حضاريه اكسيتيرا الاخوان. نتمنى لكم داكشي تنتمنى لراسي، وتحيه مني لكم، وتهلاو ليا في ريوسكم، وسمحوا لي بزاف راني طولت عليكم في هذا الفيديو، ولكن راه كما قلت لكم بغيت نوصل لكم دي بتي ميساج، ونتمنى ان شاء الله يكون التفاعل. صافا الاخوان، علي بسلامه عليكم، الله عنكم، سلامه.